خوتي خواتاتي المتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، سمعوا اخوتي، الحاضر يعلم الغيب. قناة محسن ونوال خالتكم حكيمة ولات كتربح كل شهر 3 المليون عندها الدخول ديالها في المدخول. حسبوا ليا العام كامل جت فيه 38 مليون، تبارك الله 38 مليون في عام. والخير هذا، والخير هذا. غتبقاو معايا خوتي اشنو غادي تسمعوا. السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الله يحفظكم داخل الوطن وخارج الوطن. من طنجه حتى الكويره كنبغيكم كنموت عليكم، الله يحفظكم. درت بحال هكايا حيت سبحان الله العظيم واحد العجب خرج. هانتوما اخوتي شوفوا اخوتي، انا سكرينيتها وصورتها. شوف هاد السيد قال لك اسيدي، كيقول في الفيديو ديالو خرج كيقول، قالوا ليه الناس كتبوا لي في الكومونتيرات، قال كل نهار كيكتبوا لي في الكومونتيرات شوف لينا القناة ديال محسن ونوال شحال تيربحوا، شحال كيربحوا. قال لك دخل القناة وعرفنا حنا شحال كنربحوا، لانهم هما كيعرفوا الارباح. قال لك ها انتم شوف عرفوا هذا شكون هو. انا غنقول لكم السمية ديالو. قال لك اخوتي هاد السيد عرفنا حنا شحال كنربحوا. قال لك اسيدي حسب لينا العام ربحنا فيه 38 مليون، وانا وانا يلا درت القناة عام وشهرين دابا باش درت القناة. حسب ليا كنربح 38 مليون ربحت في هذا العام هذا. قال لي ما سيدي كتربح كل شهر 3 المليون. الله ما قالش حتى ما حسبتهاش، ما قالهاش ياك. حطني مع المشاهير اللي كيربحوا الملايين ودواع المشاهير كلهم، قال ليهم ها كتربحوا وما حسبتكمش، الله يكمل عليكم الا انا. قال هاد الهضرة وما قالش الله يسهل ولا الله يكمل عليك اختي، ما قالهاش. قال لهم خاصكم تعرفوا شحال كتربح هاد السيدة. ها هو يا خوتي شوف وشنو بغيت ندير مني شفتو دار الفيديو بقى فيا الحال وبكيت. قلت علاش تهمني وكذب عليا هادوك الا قال عليهم كيربحوا كيربحوا. انا خويا لا، اش جيت درت ليه؟ جيت الفيديو اللي لاح ديالي وكتبت ليه commentaire، قلت ليه حشومه عليك، حرام عليك اخويا تكذب عليا وربحتيني هادشي، وانا ما كندخلوش اخويا. انا درت القناة يلاه 4 الخلصات اللي تخلصت، حشومه عليك تكذب. انا كنربح هاد المربوح بصح نيتي الا كنت كنربحو راه بركة عليا، راني نخلص الدين ونخلص المشاكل وغيفرحوا ليا المتتبعين ديالي. الا كنت كنربح الفلوس بصح نيت غادي يفرحوا ليا وغيزيد يشجعوني. الا كنت كنربح هادشي غنربح كثر. وانا نكتب ليه حشومه عليك، الله يجازيك بخير، الا ما حيدتيش هاد الفيديو اللي كذبتي عليا فيه غادي نجيب لك الوثائق من البنك ونجيب لك التاريخ مني بديت القناة لدابا شحال دخل ليا من جوجل، وغادي نحطو قدام المتتبعين على هاد الكذبة اللي كذبتي عليا. جاوبني، دخل عندي الخاص وجاوبني. شد ال commentaire ديالي اللي كتبته محاه، عاوتاني كتبت لي commentaire اخر، قلت لي الله يجازيك بخير راه الا ما درتيش راه غنخرج نهضر. انا راه ما باغاش نهضر حيت ما فيهاش هذوك الفعيل. حيد ال commentaire، دخلت ثاني باش نكتب ليه وانا نلقاه حيد الفيديو، حيدو من اليوتيوب الفيديو، حيدو شدو خزنو. دخلت ليه دارو privé حيدو. انا باقا مسكنه ليه مني كنورك عليه في القناة ديالو وعندي كنلقاه حيدو ولا كله كحل، يعني عرف راسو اشنو هو داير، ما كاين باس. قلت مني حيدو خلي الله يسامح، انا بغيتو غير يهضر معايا. دخلت لواحد الفيديو لقيتو يلاه لايح فيديو ماشي ديالي، ديال الناس هادوك اللي هاضر عليهم القناة ديالهم طالعه، يعني راه ما كذبش عليهم بصح نيت. كتبت ليه خويا الله يجازيك بخير، دخل عندي للخاص وجاوبني، انا اللي كتبتي عليا. الله يجازيك بخير اخويا، دخل عندي للخاص، راه نمرتي، وعيط ليا. كيشد ال commentaire كيمحيه، ما كيخليش. كنعاود تاني تنكتب ليه كيمحيه. علاش كنقول ليه هضر معايا؟ حيت بغيتو غير يهضر معايا ونقول ليه خويا علاش كذبتي عليا، اشنو بيني وبينك؟ ما خاصنيش نحشمك مع الناس، خاصك تكون مصداقي، ما تكذبش. انا ما كنربحش هذاك الشيء وتهمتيني. راني بغيت نخرج نهضر، ولكن دابا ملي جاوبتيني ما غاداش نهضر. سير الله يسامحك. اقسم لكم بالله الا ريان قال لي ماما ها خليه يدبر راسو، راه القناة ديالو صغيرة غادا غديري. قلت له وليدي انا راه ما غاديش نهضر الا ما هضرش معايا عاد ندير. البارح تاني كتبت ليه commentaire، قراه ومحاه، يعني ما عنده غرض. هي فاش خرجت هضرت، سمعتي اخويا؟ انا ما خرجت هضرت حتى هضرت معاك النوب الاول والنوب الثاني، خمسة كومونتيرات ولا ستة كنكتب، كنقول لك خويا دخل عندي الخاص، حيت ما بغيتش نهضر. ولكن مني ما بغيتيش انا هضرت، شادو حطو privé. خوتي العزاز نقول لكم واحد الكلمه، انا درت القناة درتها عام وشهرين، دابا عندها عام وشهرين، 6 شهور ما تخلصتش، حيت بحرا كملت دوك الشروط ديال اليوتيوب وكملت كل شيء. 6 شهور ما تخلصش. مني مشيت كنمشي باش نتخلص يقولوا لي لا لا ما عندك حتى شي حاجة حتى يجيك الادسنس. مني جاني، راه شركت معاكم الادسنس، مني مشيت باش البنكه قال لي لا لا باقي ما عندك حتى شي حاجه، باقي خاصك تخدمي لي مومايا 1 دولار كتخدمي عليه ياخذوه عاد تبدي تاخدي ديالك. انا علاش ما تخلصتش اخوتي؟ ديما كتسولوني وكنقولها لكم، كيكتبوا لي في الكومونتيرات. دابا انا مني هاد السيد دار بحال هكايا انا جيت نهضر. علاش اخوتي ما كنتش كنتخلص؟ ما عنديش المشاهده. المشاهدة خوتي هي اللي كتخلصك. واش انا الفيديو كيضرب لك 1000، كيضرب لك 12، كيضرب لك 1000، ما كيوصلش بعد الخطر 1000، 2000، 3000، ما تتخلصيش. علاش؟ ما كاينش les vues، ما طالعش لك les vues باش غتخلصي. الا ما لقيتي 16000 ريال ما كدوش لك الخلصه. ملي كندخل التليفون عندي كنلقى 5000 ريال، 7000 ريال، ما كيدوزوهاش ليك. بقاو كيتجمعوا 6 شهور، وديك 6000 كتجمع وديك 10000 كتجمع، حتى مشيت لقيت 60000 ريال. ومني كتخلصي كياخذوا لك اخوتي من هاد الضريبة وكيعطوك اللي بقى، يعني ما كتكفيش حتى في الدواء ديال محسن. انا علاش اخوتي بقيت كنجري ونجري ونقلب القنوات ونجري ونطلب ونطلب باش القناة تكبر ونوليو نتخلصوا؟ هادشي اللي كاين اخوتي اللي كندير. انا ما طالعاش واخا les abonnés. امتى طلعت القناة اخوتي؟ من رمضان لهنايا طلعت شي شويه، وشهرين ما تخلصتش، كنلقى صفر صفر، يعني بحال هذاك الشيء اللي خدمتي كياخذوه لكم الضريبه، صفر صفر، ما كاينش الخلاص. يعني اخوتي العام شحال فيه؟ فيه 12 شهر، 6 شهور ما تخلصتش. ملي كملت 6 شهور شديت 60 الف ريال، وشهرين من وراها ما تخلصتش. جات مع شهر 9، شهر 8 وشهر 9، كي اليوتيوب ما تتبقاش فيه، حيت الناس كتسافر وداكشي والاشهارات ما كيبقاش الناس، ما صافي ما كيتفرجوش، يعني ما كاينش. شهرين ما تخلصتش، حتى لهاد الشهر عاد تخلصت اخوتي ديال رمضان، طلع ليا فيه شوية les vues هو اللي تخلصت فيه. وتاني كنتمناو هاد الشهر شوف شنو غادي يكون. ما عمرني اخوتي لا شديت لا مليون ولا جوج ولا ثلاثة ولا حتى شي حاجه. من نهار اللي بديت اليوتيوب لدابا اربعة ديال الخطرات اللي تخلصت، هادشي اللي كاين. الخلصة الاولى هي اللي شديت فيها 60 مع جمعوا لك هذيك 6 شهور، والمرة الثانية 21000 ريال، والمرة الثانية 16000 ريال، والمرة الثالثة 29000 ريال. وهذا الشهر اخوتي، يعني اللي هذا تهمني بانه كنتخلصوا هاد الثمن. حشومه عليك اخويا تكذب عليا. او واش عباد الله les vues طايحه، كيف غادي هاد الخلاص؟ وكيقول لهم عافاكم ما تخلوش على اليوتيوب، دخلوا راه الناس كتربح فيه الفلوس وكيدخلوا. حنا راه محررين ديال هادشي، كنعرفوا المداخل وداك الشيء. الاخرين اخويا اللي هضرتي عليهم كلامك صح، واللي هضرتي عليا انا كلامك غلط. حشومه تحطني ودي ليا هادشي. وكان ما كانش كرشك فيها العجينة ما تمحيش الفيديو، كراك خليتيه، حيت قلت لك غنجيب لك الدلائل كاملة. وغنحطها وغنوريها للمتتبعين. اقسم لكم بالله اخوتي يا هاد الهضرة ما كاينه. راه ديك الخطرة درت فيديو وريتكم الوراق ديال الخلاص، ودابا هذا حيد هادشي. علاش؟ حيت اخويا كان دخلتي عندي ما غاداش نهضر عليك. عييت نطلب فيك وكنقول لك اخويا دخل عندي، فين ما حتى شي فيديو كنطلبك كنقول لك اخويا دخل عندي، كتقرا وكتمحي الهضرة ديالتي وما كتسمعش مني. واللي زاد خلاني نهضر حيت الناس شافوا الفيديو وكتبوا لي: حكيمة انت كتخلصي وكتكذبي علينا. حشومه اخويا تهمني وتكذب عليا. يا ريت وكان كنت نتخلص بصح نيت هادشي اللي كتقول، وعام واحد جمعت فيه 38 مليون ورا الخير ديال سيدي ربي. مني انا كنربح هادشي، علاش غادي نبقى كل نهار نبكي اخويا؟ كراني دايرة العماريه، كراني دايرة ما عرفت شنو للناس هنايا، ونوريهم ونضحك ونخرج وندير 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 ونزيد نطلع وندير. حشومه عليك اخويا، تهمتيني هاد التهمة الباطلة. عيب اخويا كاع. وشوف شحال انا عفويه، عييت نقول لك اتصل بيا وما بغيتيش، وكنطلبك وطلبتك وكنقول لك عافاك وما بغيتيش. هي فاش ما تبقاش تكذب على الناس اللي ضعاف. اما هذوك اللي هضرتي عليهم هذوك كلك كلامك صح، وحنايا راه كلامك غلط. حشومه عليك باش يعرفوا المتتبعين ديالي بانني راه ما كنتخلصوش. خلاص ديالنا هو هذا اللي قلناه. انا يلا بديت شوية تنترقع، يلا بدات القناة شوية غاده في التحسن. الله يسهل على المتتبعين والله يخلفهم، الله يحفظكم المتتبعين اللي درتوا لي قيمه. كنقولها وكنعاودها، درتوا لي قيمه. انا كنبوس لكم لويداتكم هكو هك. انا بغيت لكم ستر الدنيا وستر الاخرة، يا ربي تحفظكم، يا ربي توسع عليكم من ما جميعه، الله ينجح لكم وليداتكم. كنموت عليكم وتنحماق عليكم، نتوما اللي درتوا لي القيمة وهزيتوا براسي وهزيتوا بنوال ومحسن وادم وريان. الله يحفظكم داخل الوطن وخارج الوطن، نتوما اللي شديتوا بيديا وغادي نزيدوا بيا. انا خوتي فرحانة اليوتيوب ماشي على الخلاص، تنطلب الله حتى انا نتخلص نولي بحال هذوك الناس نتخلص، ماشي عيب وماشي حرام، حيت نتوما اللي تعاونتوا معايا خوتي. انا فرحانة حيت عندي جنود في الخفاء تيقولوا لي هاكي باش تشري محسن الدواء وهاكي باش تشري الدراري الماكله. الحمد لله والشكر لله. انا لا عولت على اليوتيوب اخوتي راه ما تخلصتش. اللي كاين انا قلت لكم، وإلا قلتوا هذا الشيء كذوب صيفطوا لي اي واحد ونجيب الوراق من la banque وتشوفوا كلشي اخوتي. هاد العام كامل، العام كامل هو قال لك العام ضرب لي عملية حسابيه 38 مليون، انا ما ربحت فيه حتى مليون. شو شحال وانا كنضرب تماره، شو شحال وانا كنخدم، حيت اخوتي les vues ما طالعش. الناس كاين اللي عندها القناة مساكن انا كنشوفهم عامين وثلاثة، قسما بالله ما عمرهم خداو ريال. حيت اخوتي لا ما كانش عندك المشاهدة 100,000، 60,000، 70,000، 80,000، راك ما كتخلصيش. واللي عنده les vues طايح راه كيبقى مسكين 3 شهور و4 شهور يلاه كتجمع ديك 16,000 ريال. غير باش الناس يكونوا عارفين انا راني جربت وعرفت انا علاش بقيت في هذا اليوتيوب واخا ما تنتخلصش فيه. عندي نتوما الجيش ديالي، نتوما يا الحباب ديالي، الجيش القوي الزين اللي مسلح من هنا ومن هنا. باش مسلحين؟ التعامل ديالكم، بالتعاطف ديالكم، بالاحسان ديالكم، بالكرم ديالكم. بغيت سيدي ربي يسر امركم. وانت ولدي كذبتي عليا ودويت معاك كنقول لك اتصل بيا وما بغيتيش، ولاو كيكتبوا لي الناس الكومونتيرات. ما يمكنش، خاصني ندافع على راسي. قول لي سميتو، ما عرفتش اسمي شنو. سفيان نيوز. سفيان نيوز. علاش سفيان نيوز تكذب عليا ولدي؟ هو هذا خوتي انا سكريني، واخا بحال هذا بقات هادي مسكريني عندي، حيت كيما درتو بارطاجيتو للراجل قلت لي شوف شوف على تما بقات هادي مسكريني. ها هي خوتي شو كنبغيكم، كنموت عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. يا ربي تسهل عليكم، يا ربي يتحقق الحلم ديال هاد السيد اللي قال لي هاد الهضرة، يا ربي نولي نتخلص بحال هكا يا ربي. اخويا من 3 المليون وغنشدها 100,000 ريال وراه نحمد سيدي ربي ونشكرو الله يا خويا الله. وتحية لك كبيرة، وانت اللي ما اتصلتيش بيا. درت المستحيل باش ما ندويش. انت ما اتصلتيش بيا. تحياتي لك كبيرة وتحياتي للناس كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. الله يسهل عليكم، الله يدومها عليكم نعمه يا ربي، الله يجازيكم بالخير وبالاحسان. بغات ربي ينجح هاد الوليدات يا ربي. تبقاو على خير اخوتي، انا غنلوح الفيديو.